بيوم خطبتي لا سالت لا حكيت. خلنا نشوف الواحد اسئلة عليها. ابوي ما السلام عليكم. عليكم. شلون الضحك يا حبيبي؟ بس شوي اعطيني مجال، بس استفسر من يمك، بس مجال شوي. شو تريد؟ يا بس ضحك، اريد اسالنك على عادل خرابه هنا. عادل عادل. انا ورطني، سالت لواحد مخبل، اسال من ولا بشر بالشارع. انا دق هذا الباب في نهاية الطرقاعه. السلام عليكم، السلام عليكم. عادل عادل عادل، زلمة كبير هنا. عادل اي اخذ منهم مرة. هاي دربونه كلها منقده، اسال من واخلي من. انا دق هذا الباب عمي مليت. شنو منو منو منو؟ شو تريد شو تريد شو تريد؟ عليكم السلام عليكم يا معود. بس اريد اسالك سؤال، بس اريد اسالك سؤال. بيت عادل، بيت عادل خرابه، اذا اخذ من يمهم مرة الي عادل عادل عادل. تفضل. شو تريد شو تريد؟ انا بس اعطيني، انا جاي اسال على المرة لو طاب بالشماعه، والله ما ادري. خلنا نروح عن بدون سؤال. اروح ملئت من الاسئلة يا بابا، لا دقه تقول طاب بالشماعه. خلنا نشوف عمامي جو هنا. حلي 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 حلي. اقول له وقف، هاي شلون شغله من هاي؟ خبصت ولا وقف. السلام عليكم. هلا هلا. هلا هلا. شلون الشغلة هذا؟ هذا ابوي، هذا الحبيب، هلا هلا. بس اعطوني مجال، انا علاميك وجاي اخطب، جاي بالعنوان الصحيح لو بالعنوان الغلط؟ العنوان صحيح بس هذا اخوه، هذا شوي هلا هلا. نورت هذا يا عمي. هلا عمي، بطلت حتى عرس ما بطلت حتى عرس.